اجي اخويا اجي قرب عندي. جبت لكم الاخوان واحد المحل في المحمدية في حي الرضا كيبيع لكم السلعة بالجملة وبالتقسيط، واي حاجة كتفكر فيها في بالك غادي تلقاها عند هاد الناس. تبارك الله المحل كبير وكل شيء موجود فيه. اجي نشوفوا الاخوان، نشوفوا هاد الناس شنو عندهم. الاخوان اول حاجة اللي عجبني في المحل هو السلعة متنوعة تبارك الله، وكل article كتلقى منه بزاف ديال les marques، يعني عندك بزاف ديال les choix. مرحبا بك. الله يبارك عندنا فيك. متجر حي الرضا. الله يحفظك. وعندنا السلعة ديالنا راه كلشي هي، عندنا العطريه، كاين الرز في الانواع ديالو، كلشي موجود الحمد لله، اللوبيا، اللوبيا، العدس، العدس، ها؟ كلشي هادشي كاين عندنا الحمد لله. كاين ال conserve حتى هو في جميع الانواع، في ال conserve عندنا الحمد لله. وبالي الطون عاوتاني في الشكال الطون في الشكال والأنواع. والسرديلات كلهم شوف لي موجودين الحمد تبارك لله. الله. مرحبا، داكشي كلشي الطون الحمد لله، بالأنواع. شي حاجة كلشي موجود بالنسبة لي كيتشوف les mayonnaises، الحمد الناس ديال لله. السناكات، كلشي كاين، الناس ديال les snacks، السناك، تمام، المواد محتاجين هادشي. الغذائية، كلشي الحمد لله موجود موفر عندنا الحمد لله. هذا السلعة ال quantité كيوصل داكشي عنده حتى المحل ديالو، ما عندناش اش ميزو. عندنا ال gros، عندنا ال détail، كلشي الحمد لله. كونفيتورات في جميع الانواع ديالها. مرحبا ود السيك. عندنا les confiseries حتى هي كلشي جميع الانواع ديال البيمو، لا هي الزبدة، ها هو الحليب نيسلي، كلشي السلعة كلهم موجودة الحمد لله. اما بالنسبة للهونغار ديالنا اللي عندنا فيها السلعة وعندنا فيها جميع الرموك اللي بغات السلعة موجودة الحمد لله، راه عندنا في الحمد لله ال dépôt ديالنا. ودابا الاخوان وصلنا localisation ديال متجر حي الرضا. كما كتعرفوا المحمدية الاخوان هذا هو حي الرضا، كاين مسجد السنة، الجامع ديال رشيد 3، كلشي معروف. غتدخل مع الزنقة اخويا نيشان، المحل كاين هنايا، واللي جا مرحبا به.